السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. النهاردة إن شاء الله هنتكلم عن قصيدة اسمها ليجر، واللي كتبها طبعا الكاتب ويليام ديفيس. الشاعر هنا فكرة نبذة بسيطة عنه، بيقول لي إيه؟ ويليام هنري ديفيس اتولد was born in 1871 في 1871 in Wales, England. He spent his early adulthood traveling throughout the United Kingdom. قضى معظم شبابه بيسافر في المملكة المتحدة، كندا والمملكة المتحدة before becoming one of the most popular poets، قبل ما يصبح واحد من أشهر الشعراء في الجيل بتاعه. He published his first book، نشر أول كتاب لي في الشعر أو ديوان شعري in 1905. His poems are mostly about بتتكلم عن الطبيعة and hardships of life، وصعاب الحياة. He died in 1940، وتوفى طبعا في 1940. نبدأ القصيدة، بدايتها بيقول لي اسمها ليجر طبعا. What is this life if full of care؟ ما معنى الحياة إذا كانت مليئة دايما بالعمل؟ We have no time to stand and stare، ما عندناش وقت ان احنا نقف وننظر حوالينا. No time to stand beneath the boughs، ما فيش حتى وقت ان احنا نقف تحت الأشجار والفروع الأشجار. And stare as long as sheep and cows، ونحملق للطبيعة مثل الغنم والبقر، حتى يعني الغنم والبقر أحسن مننا. No time to see when woods we path، ما فيش وقت حتى ننظر إلى الغابات التي نمر بها وننظر إلى جمالها. Where squirrels hide their nuts in grass، حيث السناجب تخفي النص بتاعتها في الحشائش عشان تشيلها الوقت العوزة. No time to see in broad daylight، حتى ما فيش وقت عندنا ان احنا ننظر لجمال الطبيعة في النهار الجميل. Streams full of stars like stars at night، او ننظر الى ينابيع الماء مثل النجوم والتي طبعا تبرق فيها النجوم بالليل. No time to turn at beauty's glance، أو حتى ننظر إلى جمال الطبيعة نظرة خاطفة. And watch her feet، وننظر إلى أقدام الطبيعة الجميلة. How they dance، وكيف ترقص، يقصد بها حركة الأشجار وحركة كل حاجة. No time to wait till her mouth can، حتى ما فيش وقت إن إحنا ننتظر حتى إن فم الطبيعة يمكن إن هو، طبعا ده هنا في تشبيه، طبيعة ملهاش فم. Enrich that smile، تغني أو تزيد من هذه الابتسامة الجميلة. Her eyes began، والتي بدأتها عيونها. A poor life this is، هذه يا لها من حياة ضعيفة، حياة فقيرة، حياة كأن الواحد مش عايش. If full of care، إذا كانت مليئة بالعمل طول الوقت. We have no time to stand and stare، مفيش حتى وقت إن إحنا نقف حوالينا وننظر ونتأمل في جمال الطبيعة. نشوف الشرح والبرافريز بتاعنا. بيقول لي ليجر، قصيدة ليجر أو وقت الفراغ دي is a simple but yet a beautiful and thought provoking poem، هي قصيدة سهلة وبسيطة وجميلة لكنها تدعو للتفكير. The poet wonders، الشاعر هنا بيتساءل، if it's worth leading a life، إذا كان يعني يسوى إن الواحد يعيش حياة which provides one with no time for leisure، هل الحياة دي تستاهل الواحد يعيشها لو ما فيهاش وقت الواحد يعني يستمتع فيها بحياته؟ The poem is divided into 7 rhyming couplets، وتنقسم إلى 7 أزواج من السطور، يعني 14 سطر. في السطرين الأولانيين بيقول لي the poet begins by questioning the purpose of life، بيبدأ يتساءل عن هدف الطبيعة، هدف الحياة، which is full of worry and doesn't allow us to simply stand and watch the world go by، الحياة دي لا تسمح لنا ان احنا حتى يعني نقف ونتأمل ببساطة ونشوف الطبيعة وهي ماشية حوالينا. في السطرين التانيين بيقول sheep and cows، الغنم والبقر، are often seen standing still in fields staring into the distance، بنشوفهم واقفين في الطبيعة وبيحملقوا للطبيعة. People living a busy life، احنا عايشين كأناس عايشين حياة مشغولة جدا. Don't have the time to stand under the branches of trees، حتى ما عندناش الوقت ان احنا نقف تحت فروع الأشجار. And keep gazing on and on at God's creation، وننظر إلى خلق الله مثل الغنم والبقر، يعني الغنم والبقر أحسن مننا، عندهم وقت إن هم يستمتعوا بحياتهم. In the third couplet، في السطرين اللي بعد كده أو الخامس والسادس سطر، بيبدأ he says a man who has no time to see the beauty of woods،
الإنسان اللي ما عندوش وقت يستمتع بالطبيعة وبالغابات such as watching the squirrel hide nuts under grass. يعني مثلا زي الواحد لما يشوف السناجب الجميلة بتخوخ في أكلها تحت الحشائش while he's passing through it أثناء ما الإنسان بيمر بيها then his life is full of cares. فإذا الحياة مش لا تسوى شيء بالنسبة له وهو مهتم بالحياة أكتر. In the fourth couplet في السطر اللي بعد كده الرابع الخامس والسادس الكوبلت السطرين اللي بعد كده the poet says بيقول لنا الشاعر a man who is too busy اللي مشغول جدا and occupied to look at the beauty of star-studded sky at night اللي ما يقدرش يتأمل جمال الطبيعة بالليل وينظر للنجوم الجميلة his life is empty of joy فإنسان ده حياته فاضية وما فيهاش أي متعة. In the fifth couplet في السطرين اللي بعد كده التاسع والعاشر the poet says بيقول لنا الشاعر هنا a man who has no time to enjoy the beauty smile beautiful smile الإنسان ما عندوش وقت يستمتع بالابتسامة الجميلة and light walk أو المشر بسيط السهل of a beautiful single woman لامرأة جميلة هو ما بيوصفش مرأة بيوصف الطبيعة اللي هو يقصد بيها beauty of nature is leading a meaningless life فهو الإنسان ده عايش حياة بائسة ليس لها أي معنى. In the sixth couplet في السطرين اللي بعد كده بيقول لنا الشاعر he says a man who can't see the smile of a beautiful girl الإنسان اللي ما يشوفش ابتسامة مرأة جميلة that originates from the eyes اللي بتبدأ أساسا من عينيها and travels to mouth وتبدأ تنتقل إلى فمها عشان تبتسم making her beautiful تخلي المرأة دي جميلة is leading a stressful and unbearable life فالإنسان ده عايش حياة بائسة لا يمكن تحملها ومليئة بالقلق يقصد بيها جمال الطبيعة اللي بيشوفهاش حواليه. In the last couplet آخر سطرين بقى the poet says a man who has no leisure to do the above mentioned things الإنسان اللي ما عندوش وقت يعمل حاجات اللي هو قالها قبل كده is leading a poor life فهو عايش حياة فقيرة ضعيفة ليس لها أي معنى. تبدأ figures of speech أو صور جمالية أول حاجة عندي alliteration أو تشبيه تشابه أول حروف في الكلمات عندي زي مثلا time و turn time و turn عندي t sound وفي عندي b زي beneath ال b زي beneath و bows ال b will be ال b will be ها وفي عندي بعد كده ال s زي stars و skies stars و skies و stream ثلاثة فيهم s stars و skies و stream metaphor أو استعارة in this poem في القصيدة دي in beauty's glance نظرة على الجمال he calls a glance بيدعو هنا نظرة طبيعة of beauty, beauty of nature جمال الطبيعة not a glance of a woman وليس نظرة المرأة الجميلة poet makes direct comparison بيعمل مقارنة سريعة ومباشرة ما بين nature's glance نظرة الطبيعة and woman's glance ونظرة المرأة similarly أو تشبيه streams ينابيع الماء full of stars مليئة بالنجوم like stars مثل النجوم at night بالليل طبعا طالما في like و as يبقى لازم تبقى في simile rhyme scheme اللي هو القافية هنا عندي كل سطرين ليهم قافية خاصة بيهم يعني مثلا أول سطرين AA السطرين التانيين second couplet BB third CC الفورث DD بعد كده EE و FF وآخر سطرين GG وبكده نكون خلصنا وأتمنى لكم حظ سعيد ويا ريت if you like my video إذا عجبك الفيديو بتاعي please subscribe أرجوك إن أنت تشترك معنا